قصة اللغز الأكثر غموضاً في ألمانيا. مزارع ألماني وعائلته ضحايا جريمة قتل غامضة وأحداث غريبة قبل ليلة القتل. أندرياس غروبر 63 عاماً وكازليا غروبر 72 عاماً، وابنتهما الأرملة فيكتوريا غابرييل 35 عاماً، وأطفالها غازيليا الصغيرة 7 أعوام والطفل جوزيف عامان، ومعهم أيضا الخادمة ماريا بومغارتنر 44 عاما. تقع مزرعة غروبر على بعد 70 كيلومترا شمال ميونخ، والتي كانت مكانا لواحدة من أكثر الجرائم المرعبة والمحيرة والتي لم تحل في التاريخ الألماني. بدأت أشياء غريبة تحدث في مكان الجريمة قبل وقت قصير من الهجوم، فقد استقالت خادمة الأسرة، وقد زعم أن سبب مغادرتها هو أنها سمعت أصواتا غريبة في العلية واعتقدت أن المنزل مسكون. وكان قد وجد أندرياس غروبر صحيفة غريبة من ميونخ في مكان الإقامة في مارس 1922 لم يكن يتذكر شراءها، وبالتالي اعتقد غروبر في البداية أن ساعي البريد فقد الصحيفة. وقبل أيام قليلة من عمليات القتل أخبر غروبر الجيران أنه اكتشف مسارات في الثلج التي تقود من الغابة إلى قفل باب مكسور في غرفة آلة المزرعة، وفي نفس الوقت تقريبا فقدت بعض مفاتيح منزل الأسرة. وفي وقت لاحق من الليل سمعوا خطوات في العلية، لكن غروبر لم يجد أحدا عندما فتش المبنى، على الرغم من أنه أخبر عدة أشخاص عن هذه الملاحظات المزعومة، إلا أنه رفض قبول المساعدة ولم يتم إبلاغ التفاصيل إلى الشرطة. كما راقبت الأسرة مرارا رجلا لديه شارب يقف على حافة الغابة ويحدق في اتجاه المنزل ويبدو أنه يراقبه. بعد ظهر يوم 31 من مارس 1922 وصلت الخادمة الجديدة ماريا بومغارتنر إلى المزرعة، ويبدو أنه في وقت متأخر من مساء ذلك اليوم تم استدراج أندرياس وزوجته وابنتهما والحفيدة إلى حظيرة العائلة، حيث تم قتلهم واحدا تلو الآخر. استخدم الجاني أو الجنات فأسا صغيرة وتم قتل الأسرة بضربات على الرأس، ثم انتقل الجاني إلى أماكن المعيشة، حيث قتل بنفس سلاح القتل الطفل جوزيف والذي كان نائما في سريره، والخادمة بومغارتنر في غرفة نومها. مرت 4 أيام بين القتل واكتشاف الجثث، وذلك عندما تخلفت كازييلا الحفيدة عن الذهاب إلى المدرسة، وأيضا تراكمت الرسائل في صندوق بريد العائلة. عندها شعر الجيران ومن زار المزرعة بخلوها من ساكنيها ووجدوا الضحايا، وبدأت رحلة التحقيق في القضية. تحدثت نظريات عديدة عن مرتكبي هذه الجريمة، غير أنها لم تصل إلى إجابة قاطعة، كما أن الشرطة الألمانية لم تعتقل أحدا على خلفيتها. قال المحققون إن القاتل قطع جميع رؤوس الضحايا، وكانت فيكتوريا قد تعرضت للتعذيب، وذلك بإزالة الشعر من رأسها. اعتقدت الشرطة أن الجريمة كان هدفها السرقة، وتطورت إلى قتل جماعي، لكنها عثرت على مبلغ مالي كبير لم يمس. ويتضح أن القاتل ظل لبعض الوقت إثر الجريمة يأكل ويطعم الماشية بكل برود. بدأت نظريات تقشعر لها الأبدان في الانتشار، وكان يشتبه في أن زوج فيكتوريا كارل الذي قتل في فرنسا خلال الحرب العالمية الأولى قد يكون القاتل.
وذلك بسبب علاقة السفاح التي جمعت زوجته فيكتوريا ووالدها أندرياس، وكانت نتيجتها الطفل جوزيف. فعاد كارل لينتقم منهم. ويبني أصحاب هذه النظرية ادعاءهم على أنه لم يتم العثور على جثته في معارك عام 1914. وطالت الشبهات الرجل الذي اكتشف الجثث، لورنز شليتنباور، إذ كان مشتبها به أيضا بعد أن كان على علاقة مع فيكتوريا، وكان قد خطط للزواج من فيكتوريا حتى تدخل والدها وانتهت العلاقة. وفي عام 1999 اتصلت امرأة مسنة بالسلطات وادعت أن مالك منزلها السابق لديه معلومات عن جرائم القتل، لكن ذلك الشخص توفي. وفي عام 2007 شرعت مجموعة من الطلاب في محاولة كشف عن القاتل باستخدام التكنولوجيا الحديثة، واتفقوا جميعا على مشتبه به واحد، لكنهم تعهدوا بالحفاظ على سرية اسم القاتل من أجل حماية أقاربه. وظلت الجريمة غامضة المعالم إلى يومنا هذا. أعزائنا، تابعونا في قناتنا الصوت الفريد الوثائقية على اليوتيوب. دمتم في أمان الله. الصوت الفريد، عندما ينسج الصوت معنى الحرف.